الله وبركاته. معاكم حمادة. هركب في النيسان صني 2015 15 و16 واحد، اختلافات بسيطة. هركب فيهم، هركب في العربية ديت الشاشة دي للكاميرا. الشاشة دي اسمها شاشة حركات، تحط على الطابلو كده شياكة، هي تدوس على الزرار كده تروح طلع الشاشة اهي. اهي الشاشة، كابلات اهي، كهرباء وصورة مع الكاميرا دي. سنسور وكاميرا، سنسورين اهم، ادي واحد وادي واحد وادي الكاميرا. هركبهم في النيسان. نبتدي نفك، طبعا هنركب الكاميرا هنا في الحته دي، نبتدي نفك ونرجع تاني. طبعا احنا لسه لغايه دلوقتي ما خلصناش، فايه هوريكم الشكل النهائي بتاع الكاميرا اللي بالسنسور دي. هيبقى الشكل كده ان شاء الله. الشنطة مفتوحة، ثواني نقفل الشنطة. هذه الكاميرا اهي، كاميرا وحساس في نفس الوقت. نقفل ونظبط عشان لسه الشباك بره اهي، نقفل ونجرب تاني. وده المنظر النهائي للكاميرا ورا اهي، حساسين وكاميرا والاتنين كده، تديك صوت وصورة على الشاشة. نيجي نشوف مع بعضنا كده. كده في حد واقف وراه اهو، تيجي اشارة والصوت ورا زائد الصورة. تمام اهي على الطابلو، شكلها شياكة اهي. كاميرا وحساس وسنسور، كاميرا وحساس والشاشة اهي. كان معكم حمادة دي جي. وده الشكل النهائي للشاشة بعد ما قفلنا اهو. للأسف كان نفسي أدخل الكابلات تحت، مش هينفع الكابلات عشان الإزاز، ما لحسن ممكن الإزاز يتكسر لو أنا دخلت كابلات. ف يا دوب دخلنا دول اهو، الكابلات دول اهو كده، لكن دول مش هينفع يخشوا عشان خاطر الإزاز ممكن يتكسر. تمام، ده الشكل النهائي، حساس وكاميرا والشاشة اهي على الطابلو، شكلها شياكة وتتقفل في نفس الوقت. ممكن تروح ايه مش عايزها تروح قافل كده اهو، تقفلها كده، شكلها شياكة. عايز تشغلها معاك ودمها خفيف وصغيرة كده تمام. كان معكم حمادة دي جي. You say you wanna be a star, but the city is so dense and loaded. You need to cover up your scars. معكم حمادة. العربية اللي ركبنا فيها الشاشة ال 10 بوصة اللي قدام اهي، ومع الكاميرا دي هنركب فيها سنسور. طبعا عملنا خط باللزق كده عشان خاطر يبقى سنتر ليا، عشان السنسور اللي يطلع فوق ينزل تحت مني. والسنسور ده يا جماعه جاي من الامارات اهو. ادي العلبه الاول، انتم هتشوفوها تعرفوا ان هو فعلا من بره مش من هنا، لان الحاجات دي ما بتنزلش هنا. الشكل ده عامه ما بينزلش هنا. ده الكتالوج اهو. بص الجهاز يا جماعه، ادي الجهاز اهو. بص شكل السنسور عامل ازاي، بص. يعني انا ما ركبتش السنسور ده قبل كده، المنظر ده ما ركبتوش. اللي عندنا غير هنا خالص، غير هنا خالص. وادي الشاشه بتاعته.
وهذا البنط بتاعته اهي. نحفر للأربع سناسر ونرجع تاني. احنا ركبنا السنسور اللي جاي من الامارات ده اهو. نشوف كده صورته جوه في العربية. ادي السنسور اهو. اهو كويس يعني، سنسور محترم بصراحة غير اللي عندنا هنا في مصر. مبروك على صحة. كان معكم حمادة دي جي.